ترجع لك سمية، لا ترجع لك، لا ترجع لك بنتي، ان شاء الله يلقاها. مسكينة كانت باغا غير بسكليطة وحرمتها منا. ويلي مالكي كتسولي على البنت؟ مازال تشري ليها البسكليطة وما جات تلقايها، مالكي على هذا الفال الخايب؟ يا امي هيا يا امي امتي ترجع لي يا بنتي. غادا ترجع، غادا ترجع. شحال الزهرة امي امتي وحدة مورا وحدة يا امي امتيك غندير ليها. حاسابك بنتي والله إلا حاسابك. صافي غير تكالما يا وبابا مشي يسول العساس. يا ربي ما تحرمنيش من بنتي يا ربي. هو بابا دريا شنو اش ناسي صالح قولي لنا شنو؟ ما تبكيش راك ما خليت عليها حتى كنت. ايوا حتى مشيت عند العساس سولت وقال لي الدريا هزه شي حد كتعرفو لان غادا الدريا فرحانه وكتضحكوا على اللي قالتو. شتي هذا ما يكون غباها 100%. ما تقولش لي باها مادام ما بكات ما غوتت ما والو ما يكون عباها. شي حد غيكون خطف لي بنتي. ما تقوليش لي ما خطفها حتى حد هذا باها. تيخطف لك بنتك على قمة الدراري اللي دايرين الخلاق. قال لي خطفها لك باروك. نسيت وزير التليفون. ديري لك شي افلام هذا باها هذا. شغل ديري لي النمره، ديري لي النمره نعيط ليه. شغل العصابات. العساس ما عرفوش حيت هو ما كيديها ما كيجيبها للمدرسه. كان عمرو لقى الوقت باش يدي بنته للمدرسه. شوفي شنو هادشي مش شو ما كيصوني كيجاوبش ماما راه واقيلا بلوكين مرتك بلوكيني حرام الله ياخذ عيط لي عيط لي من عندك لا تي لا هذا فراسو العجينه بلوكيني هذا بلوكات يعني مرتي حتى بلوكات شتي اش قلت لكم شوفي ما تقوليش ليا هو شتي اش قلت لكم الحام خطفها وطفى التليفون صافي ما تسومي يا سومي الله ياخذ فيك الحق فريد الله ياخذ فيك الحق صافي حسبي الله ونعم الوكيل فيك حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا فريد يا ولد نعيمه هادو ما الزواجات اللي ما كنبغيش كيديروها الكبار وكيتعاقبوا فيها الدراري الصغار من النهار الاول شتك ما عملتكش صافي الله يرضي عليك صافي صافي نوضة وليدي الدريات توحشات ما نوضة تهريا خليني نديها معايا عمي صالح انا ما نهضرش معاك قدام هذا يمشي حيد بعد مني سير هالي سير سيدي بعد منه خلينا نشوف واش غيقول سير لا الوالد غنبقى معاك هالي ماك لاباس عمي صالح ماك تبدلتي غريه بنيه ديالي راه توحشت البنت ديالها بغيتك وليدي تعطي عليا باش نبقاو نسيب مزيانين عمي صالح انت راه مقلوبه عليك القفه سميه راه ما بقاتش كديها في بنتها ولات كتهزها في الصباح كتمشي كتلوحها قدام المدرسه وكتمشي لعند داك الميخي ديالها للخدمه عمي صالح راه ما بقاش كتعرف حتى واش كتدخل ولا ما تدخلش داكشي علاش خصني نربيها ولا يسامح انت وليدي مول العقل حنا ما عرفناش نربيو وعطينا لك انت سيدي تربيها وطلع جيب هي ديك البنيه خليني ندي نفرح ما الله يرضي عليك غتحتارمني عمي صالح هو هذاك ما غتحتارمنيش غندخل وغنرضى خا هذا الباب وعلى ما في خيلك ركبو اسمع هذاك خلو على ما في خيلك ركبو انا دوزت الحبس ما بقاش عندي مشكل اني نضيع العمر ديالي كله في الحبس انا قبل ولادي وعطيناك البنت باش تطلع فيها حتى ساعة كتكرفس بين عليك انت ماشي ولد الناس انا ما قراش نقتلك نحييك ولكن بقات في ديك البنية مسكينة ما بغيتش نحرمها من كلمة با كنت ما كتستاهلش كلمة با اطلع جيب لي الدرية خلينا نبقاو معاك نسيب مزيانين انت فاهمنا عمي صالح انت فاهمنا يلا طلع هادشي كله يوقع وانا ما في خباري والو المهم على سلامتك سميه شي مشكل شوفوا هاد المره انا الاول خصني نسيق الخبار ما تقوليهاش لصالح صالح راه ما عندوش الصحه ديال المشاكل قولي لي هذاك فريد تربى ولا نجي نربيه انا ها واخ خفي النفس فيك شويه الصق هذا باين يلصق فيك شي مرض يلا تلاها لها شيرها سلامة سلامة كريمو ياك لاباس شنو واقع؟ لا والو غير سومية عندها مشاكل مع داك راجلها اللي ما بقاش راجلها اوه طلقات سكوكو برا برا ولباس مالنا على هاد الهضرة عاد كتطلق مابو مغبو عليك مهدي مية راه مسمح وانا كنتسنى فيك تنزلي باش نشرح لك شنو واقع شرح ليا شنو غادي تشرح ليا مهدي؟ كنت دايرك مون امي مون كونفيدون مون كوزان كنفتح لك قلبي ونعاود لك كل شيء ساعه صدمتيني فيك ميا ما تظلمينيش انا راه بغيت غير نعاونكم اش فيها الا دبرت على يون بوكس وبغيت عالي يمشي على برا يدوز هذا التدريب هذا انا راه بغيت نعطيه قيمه كبيره قدام العائله فهمتيني راه بغيت يرجع بان ديبلوم ديالو بصح بين يديه يتزاهى ويتفخر به قدام الحاج الطاهر وخالتي حوريه بارك عليا من الكذوب بارك عليا من الكذوبه مهدي
غادي نقول لك واحد الكلمه وسير عاود على هذيك لا ديريكتريس ديالك اللي مخدماك غادي نكملوا في طريقنا بغات ولا كرهات سي سامبل راه داكشي اللي بغيتي ميا انا راه كنطمح للسعاده ديالك انت وعالي انت معاها من ديما ما تبقاش كذب عليا ما بقاش شقه فيك انا كاع ميا ميا تبارك الله على الفقيه اللي كنتسنى وبركته ما فهمتش ملي كنا صغار كنتي كطير في هادشي جوج كلمات كنتي كدوخ البنات جيتي حتى ميا وما يتقاداو ليك مالك يا مهدي مسكينه اسكون دازت عليها دازت على الدار كامله كلشي كيترعد صالحو وعلي هما اللي مشاو حيحو عليه ساداتها سميه بخوتها نصبو كنت انا عندي شي خويا يدافع عليا ويصار على قبلي ها هو موجود انت اللي شارجي من عند الله نيو جديد ها قولي لي الله يديرون جيك شي واحد نخلط ليه وجهه الملامح ميبقاوش يبانو غير حيروا فيه الاطباء الله يخطيك عليا ايوا قول لي جبتي لنا الشمج للفطور ولا لا جبتو هو في الكوزينه حيت حوريه قالت لك ممنوع الجلوتين في الفطور انت بعدا فطرتي لا كنتسناك اهم حاجه في علم الشفنج هو الوناسه كريمو دابا انا لا حقر عليا ياسين دافع عليا بحال اختك ولا لا اكيد إيه جربيني مع داك الراجل عندك شويه الكسده عنده ماشي حتى ليه العطسه الاولى يقدر يطيح شتي سميه بعض المرات هي اللي كتقلب عليه عندها واحد اللسان طويل في شكل اما انت الاداب والاحترام انت لا غلط فيك شي واحد هو اللي ولد الحرام ايوا صافي مخاسمه الجايه نجي نتشكى عليك غير بيبيني تلقاني موجد الزراوط ساداتها سميه بخوتها نصبو كنت انا عندي شي خويا يدافع عليا ويصار على قبلي هو موجود انت اللي شارجي من عند الله نيو جديد ها قولي لي الله يديرون جيك شي واحد نخلط ليه وجهه الملامح ميبقاوش يبانو غير حيروا فيه الاطباء الله يخطيك عليا ايوا قول لي جبتي لنا الشمج للفطور ولا لا جبتو هو في الكوزينه حيت حوريه قالت لك ممنوع الجلوتين في الفطور انت بعدا فطرتي لا كنتسناك اهم حاجه في علم الشفنج هو الوناسه كريمو دابا انا لا حقر عليا ياسين دافع عليا بحال اختك ولا لا اكيد إيه جربيني مع داك الراجل عندك شويه الكسده عنده ماشي حتى ليه العطسه الاولى يقدر يطيح اش نقول لك اولدي دوزنا واحد الليله البارح خصك مشى تسطى على بنتها ومشى يخرج لها العقل ولكن الحمد لله خرجت طريفه وجات البنت كيفاش خرجت طريفه زعما ما وقع والو السيد خاطف البنت وانتوما كتقولوا ما وقع والو واش بغيتينا نديروا كريمو اش بغيتينا نديروا طلعنا الله بهذاك خينا راه حنا صابرين معاه لا ولكن الحمد لله راه رجعت البنت الحمد لله الحمد لله ملي جيت عندك تشاورت معاك قبل ما نمشي نتكرفس عليه غادي نبدل ليه الملامح ديال وجهه والله لا بقات فيه بربي لا بقات فيه ها علاش ما كنبغيوش نعاودوا لك كريم وكتبقى كتعصب ما تبدل ليه ملامحه وما يبدل لك ملامحك راه باك مشى هضر معاه وراه ما غاديش يبقى يقرب لسميه صافي لا باغي يكون هضر معاه بشويه انا اللي خصني نمشي نخلي ضربوه كيتعدى عليكم كيتعدى على اختي عارف اللي ما كاينش في الدار داكشي باش دار هادشي كله صافي بارك علينا اللي فينا يكفينا جابك الله كريم هكا هاد السيروت كملت انت سيروتكم ديال اش هاد السيروت هادو السوارت ديال القفل الجديد ديال الدار باش ما يبقاش جاي داك السفاري دخيطي بيطي هذا با ولا كيخلعنا دابا حنا خايفين منه ياك وما كيخلعناش كريم ولكن ما بقينا قادين على مشاكل وصداع انا باغي المشاكل لا عافاك اخويا كريم خليني انا اللي غندخل انا اللي دخلت وحياتي انا اللي غنخرجوا منها